لازم تعتذر. راني انا اعتذرت، سامحوني، راني انا اعتذرت. تنجموا تسامحونا؟ سامحوني انا. صليوا على النبي يا جماعة، صليوا على النبي يا جماعة. يا جماعة راهي الدنيا فيها موت يا جماعة، راكو راهي والله ما تعرف على وقتش روحك تتحط في القبر وفي الكفن. يا جماعة صلوا على النبي يا جماعة. يا جماعة راهي الدنيا فيها موت وفيها كفن. يا أخي اللي تكتبوا في التعليقات عباد ناس عندكم مخ، عندكم مخ، عندكم. أنا راني إنسانة راهو يستفيد منهم التعليقات، عادي تكتبوا لي التعليقات ومتعمدة به ومتعودة بهي الحملات وبهي الأشياء. صلوا على النبي انتو صلوا على النبي، راهو صلت على النبي أحسن حاجة في الدنيا هذه. فجر وانتو تكتب في تعليق وتحت التخت وتكتب وتمشي غادي وتروح هني وتطلع. اش فما يا اخي؟ كي تشوفوا ما فيديو متاع كفن لحمكم ما يشوكش؟ ما تقولوش يا ربي ووه، ما تقولوش عملنا. قسما بالله انا وليت يا جماعة والله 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 عندي صاحباتي، قبل ما نقولكمش ما كنتش نقطع والريش ونحكي على هيك وهيك. عندي صاحباتي لما يبعثوا لي شخص نضحك، هلا لما يبعثوا لي شخص نضحك عليه نقول لهم صلوا على النبي، اتلفت لروحك، اتلفت لحالك. صاروا ما عادش يبعثوا لي. يعني انا تقريبا عندي سنتين، عندي سنتين، سنة ونص، باش ما نكذبش على روحي، سنة ونص صرت بفكر كثير في حالي، بفكر كثير في شغلي، بفكر كثير في مستقبلي، لين ما عادش لاقيه وقت اني افكر في الناس. لين ما اسمع، شفت الوقت اللي تملى وقتك، ما عادش تلقى وقت انك تحكي عن الناس. والله والله بفتح الانستغرام، بنزل شغل، بعمل هيك، بعمل ستوريات، بعمل اجواء، بنام، بفتح بث. يعني الوقت اللي تشوفوا فيه تقولوا هذه ضحى فاتحة بث ما عندهم، والله الوقت هيك. الرسائل ما نقراش، عائلتي والله بخصصت لهم وقت هيك في اليوم باش نحكي شوية مع امي، نحكي شوية مع امي وخلص، ونروح انام، ونروح نتلهب بشرتي، ونتلهب زوجي، ونتلهي البيت. نصيحة منه، املي الوقت نتاعك، املي وقتك، ما تخليش فراغ باش ما تقعدش الفراغ هذاك تحكي فيه عن الناس، تفتن بيه، تكتب. والله والله على الاقل واحد يموت، على الاقل واحد يموت وهو لاهي بهمه، بدنيته، مش لاهي بدنية الناس. نصيحة مني، أنا نعرف تقريبا زاد الكل اللي في البث أولاد صغار ما تفهمش، ممكن نحكي معاكم. عندما تذهب إلى المدرسة يجب أن تكون، نحكي مع، خلينا عاد باهين وباهين. والله نفرح كيف يجيو يسلموا علي نساء كبار، أنا والله نقول الحمد لله يا ربي واحد يتبعوا فيه كبار بيفهموا والله.